بها. هو يقول دوك، هو يقول مفبركه، وكاين العلم في الجزائر. ال machine هذيك ماشي واحد تروح تعطي له ولا يعطي لك، machine تعطي لها تليفون تخرج ولا صح ولا ماشي صح. الا صح كاين ربي عالم والامكانيات، اللي ماشي صح ربي عالم والامكانيات. الايام والوقت سوف يثبت كل شيء، وانا نقول له من هذا الباب ربي يهديك. التسجيل ماشي مفبرك، وسوف يثبت الايام انه التسجيل ليس مفبرك، واللي دار الشر ربي يخلصه، ما كاش كثر من ربي كبير علينا. ولكن نقول كلمة ماشي للشعب ولا les réseaux sociaux، انا عندي عائلة 15 يوم وانا مظلوم، ما حبيتش نهضر par respect لكرة القدم ورمضان. رمضان كنا نصوموا 10 اواخر، الناس تقذف تلفزيون، نجيب واحد ما كاش كاع يحكي على حاجة ماشي تاعو ماشي تاعو ماشي تاعو. نقول بلي الناس ربي يهديها، والايام بيننا، والعدالة على بالي بلي تنصف كل واحد ما عندوش. الناس حبست.